التمرين 4 نحاولوا في هذا الفيديو نخدموا التمرين 4 والتمرين 5. الوغ يمكن لك دير بوز الفيديو وتخدم بشويه حتى تشوف يعني لي ريبونس ابري. دونك يعني دير بوز الفيديو وخدم باش تختبر المعلومات ديالك. الوغ لا بروميير exercice, c'est-à-dire l'exercice 4, alors représenter les symboles normalisés des épaules suivants. Alors à partir de les épaules, alors pile, alors le schéma normalisé ديال لو بيل هو هذا. كدير واحد لابون كبير، كدير ليه بليس واحد لابون صغير عليه، كيكون هو الموان. ها هو لو شيما نورماليزي ديالو. سي ان ديبول الكتريك بيان سور، عنده لابون دونطري et لابون دو سورتي. فوالا ندوزو لامب ها هي. الوغ لامب كنديرو لها هكا واحد الدائره وكنديرو فيها واحد الاكس. نحاولو نخدموها مزيان. لو كنديرو فيها واحد الدائره هكا واحد الاكس. الوغ وعندها لي بورن ديالها بيان. الوغ فيل دو كونيكسيون خيط هكا، خيط فوالا، ولا فيل دو كونديكتور. الوغ انتيريبتور اوفير، واحد الانتيريبتور اوفير كيفاش كنديرو نبدلوه هكا، كدير ليه اوفير بيان سور. كتحط هناك غالبا كتلقى هكا فوالا. كتلقى ان انتيريبتور فيرمي غدير هكا نقطه هنا، وتجي دير نقطه اخرى هنا، وغدير تحط هنا الكا فوالا. الوغ موتور غدير الام في الوسط ديال الدائره اللي تما. الوغ il existe aussi la ريزيستونس هذه كمعلومات يعني اضافيه، غالبا كيكونوا يعني ريزيستونس. الوغ لو شيما نورماليزي ديالها هو هذا، كدير هنا ار فوالا. il existe aussi يوجد ايضا واحد لو ديبول سابيل ديود. الوغ ديود يعني لا ديود جينيرالمون كيكون هكا. نعاودوه لا ديود. هادو خصك تشدهم يعني كمعلومات ضروريه، حيت كتلقاهم في لي مونتاج كيكون هكا لا ديود. الوغ لا بون دونطري، لا بون دو سورتي، هذا لا سورتي ديالو، هذا لونطري ديالو بيان. الوغ on passe maintenant à l'exercice numéro 5 pardon, numéro 5. Alors l'exercice numéro 5, voilà l'exercice numéro 5, le montage simple à l'image. Alors quels sont les éléments qui est composant un circuit simple voilà les éléments. ضروري خصنا واحد جينيراتور فوالا، وعندنا ضروري غيكون عندنا عاوتاني نجاوبو عليهم هنا. الوغ الأ كنجاوبو على الأ، غيكون عندك جينيراتور فوالا، غيكون عندك ريسيبتور هاد لو ريسيبتور يقدر يكون لامب، يكون موتور، يكون ريزيستونس اي انسي دو سويت. انتيريبتور تقدر ديرو تقدر مديروش، مي في هاد الاول في هاد الدروس الاولى الي تري امبورطون. الوغ يفيل دو كونيكسيون فوالا. هذا هو السؤال الاول. الوغ جينيرالمون كيفاش لا ميثود. الوغ غتقولوا لي زيليمون كي كومبوزون ان سيركوي سامبل. الوغ ريسيبتور، جينيراتور انتيريبتور اي فيل دو كونيكسيون. 4 غتهضر عليهم فوالا. شيماتيزي لو مونتاج. الوغ غتشيماتيزي هاد لو مونتاج باين. الوغ لو جينيراتور بغيتي دير لو جينيراتور هكا راه سي فري، اولا دير واحد لو بيل. علاش؟ حيت لو بيل واحد الانتيريبتور هنا، حيت لو بيل راه سي ان جينيراتور.
واحد واحد لو récepteur par exemple on trouve le moteur et après غتسد لو سيركوي. الوغ لي فيل دو كونيكسيون هما هادو، ها هما، فوالا لي فيل دو كونيكسيون هما لي بالاحمر، ها هما كتلصق بهم لو سيركوي ديالك، فوالا. الوغ بريسيزي لو رول دو شاك élément. شنو هو الدور ديال كل إيليمون؟ الوغ جينيراتور برودوي، شنو الاخر ديالو؟ الوغ برودوي l'électricité. Voilà. Pardon. L'électricité. Voilà. Alors, تهضر عاوتاني على récepteur. Récepteur, généralement. شنو كيدير لنا لو récepteur؟ Alors, consommer l'électricité. Voilà. Ça marche. Alors, تهضرنا على فعل interrupteur. Alors le rôle dialogue fermé ou ouvrir le circuit électrique et ainsi de suite. Alors on a les fils de connexion, les fils de connexion. Alors les fils de connexion, le rôle dialogue, on voit l'espace, le courant électrique entre les éléments, l'espace, voilà l'espace, le courant électrique entre les éléments d'un circuit, les éléments électriques d'un circuit, les éléments électriques d'un circuit, فوالا. الوغ كنتمنى تكون وصلت الفكره و بون كوراج اتو. كنظن هادشي تري سامبل، ماشي شي حاجه اللي صعيبه. ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك في القناه باش نزيدو في العطاء. واللي ما عجبتوش هاد لا ميثود ديال الخدمه يقدر يقولها لي، يعني اللي ما فهمش شي حاجه ولا هذا يخلي لي كومونتير، نحاولوا نعاودوا نخدموهم يعني، ونخدموهم ديك الساعه بطريقه اخرى، ولا نشوف كيفاش غادي نديروهم. المهم الاهم هو انكم تحاولوا تخليو لنا لي كومونتير وهذا باش نعرفوا شنو كاين. اي بون كوراج ا تو.